جماعة العروض، ابشروا، جبت لكم شلون عرض. من خلال هذا العرض راح تحصلون على الضخامة العضلية وزيادة الاستشفاء وتقوية المناعة، وكل هذا ب 100,000 دينار. تفاصيل أكثر عن العرض: يتكون هذا العرض من عدة منتجات. أولا، منتج ال whey من شركة السكيل لابس، هو الخط الجديد لشركة FA. كثير من الأشخاص ما يعرفون هذا الموضوع. بالإضافة إلى ذلك، منتج ال FA Core glutamine، منتج زيادة الاستشفاء العضلية والأحماض الأمينية. وشيء آخر، حتى نقوي هذا استشفاءنا ونطرد المادة الحامضية من العضلة، أكيد نستخدم ال beta alanine. هذا المنتج هو احد المنتجات الموجودة بالعرض. وحتى نقوي مناعتنا وتكون صحتنا جيده، فاكيد vitamin C مع هذا العرض، لان صحتكم امانه عندنا، فاكيد نختار الانسب والاحسن والامثل. خليكم ويا مرياس Group، خليكم ويا المضمون. احنا الوكيل الرئيسي والحصري ل FA وال Badass وال No Killer. خلصنا خلصنا خلصنا.